السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم أعزائي التلاميذ في الجزء الثاني من درس دوران جسم صلب حول محور ثابت. إذا غادي نحاولوا نبداو الجزء الثاني في هذا الفيديو هذا باش نكملوه. والإشارة فقط هنا قسمت الفيديو باش ما يكونش طويل، لأن كنعطيكم الدرس بالتفصيل، ما كنخلي لكم حتى شي فقرة وحتى البرهان ديال العلاقات كنحاول نحطو باش تفهموا منين جبنا العلاقة. أما ممكن نديرو في 15 دقائق نشرحوه بالزربة، ولكن ما غاديش تفهموه مزيان. بالنسبه بعض التعليقات كنقراهم، كاين اللي كيقول لي ديال نفس الدرس ديال المول ديال كميه الماده لا كونتيتي دو ماتيير اكسيتيرا. الدرس ديال الكهرباء غادي نمشيو بالتدريج، غنكمل هذا الدرس هذا وندوزو لدروس اخرين ديال الكيمياء، وهكذا نمشيو شويه بشويه. والوقت ما غاديش كيفينا بزاف، لانه يعني كاين بزاف ديال الدروس باقي معطله شويه في القناه. غادي نحاول نسرع شويه في الدروس. بالنسبه للتمارين غتلقاوهم في الجروب ولا لاباج ديال الفيسبوك، سيروا دخلوا للفيسبوك، غادي نحط لكم تما تمارين بالحل ديالهم، يعني صوب التمرين وسير شوف الحل واش صحيح ولا لا. ونحط لكم حتى نموذج ديال الامتحانات الى وصلوا قربوا الامتحانات، نحط لكم الفرق غير ما انني ننصح لكم شي نموذج. استعنوا بالفيسبوك باش تصاوبوا التمارين تفهموا اكثر. بالنسبه لاباج ولا الجروب ديال الفيسبوك، راه كاين سيروا الفيسبوك كتبوا الفيزياء ببساطه، وهاد تلقاو الشعار ديال القناه هو الشعار ديال يعني تلقاو في الفيسبوك تما، هذيك هي القناه الرسميه ديال عفوا لاباج ولا الجروب. كاين باج وكاين جروب ديال الفيزياء ببساطه. اذا غادي نبداو باش ما نطولش في هذا الفيديو. غادي نبداو équilibre d'un solide en rotation autour d'un axe fixe. يعني نشوفوا هنا الدوران ديال واحد يعني ندرسوا التوازن ديال واحد الجسم صلب حول محور ثابت. يعني هذا الجسم هذا كيدور. عندنا لاكس دو روتاسيون هو محور الدوران، هو هذا لاكس دلتا اللي في الوسط. متفقين؟ هاد لاكس دلتا هو علاش كيدور هاد الجسم هذا، هاد لابلاك، لان نسميوها لابلاك سي. اذا هاد لابلاك سي بطبيعه الحال كتخضع لبعض القوى. عندنا لو كور اس حطيناه في هاد المكان هذا، عندنا النقطه ا، هذه هي النقطه ا، وهنا كاينه كتطبق واحد القوه اللي هي اف ا. عقلوا كتطبق قوه اف ا. في الجهه المقابله حطينا هنا بنفس الشكل السابق في الفيديو الاول. هنا عندنا بي لو بوين بي، هنا النقطة بي، وهنا كتخضع لنا القوة اف بي اللي كتبقى الدينامتر في هاد الجهة هادي. لو سونس بوزيتيف هو هذا هو لو سونس بوزيتيف منحى الموجب. ولا بلاك هي هادي كما ذكرت. المسافة بين المركز يعني او محور الدورة لاكس دو روتاسيون هنا او ولا دلتا مع لا فورس الاولى هي او ا، هي هادي. والمسافة الثانية هنا بين يعني خط التأثير مع المركز او هي دي بالخضر، او اش هي كتساوي المسافة دي. متفقين؟ اذا هادشي غادي نحتاجوه من بعد. اذا غادي نحاول نشوف كندرسو التوازن، انتبهوا ماشي الدوران ديال الجسم، التوازن ديال هذا الجسم بطبيعة الحال حول محور ثابت. اذا ملي كنهضروا على التوازن غادي نشوفوا واحد القاعده شفتوها في السنه الماضيه ولا في قبل، يعني لا سوم دي فورس اكستيريور ايكال زيرو، يعني مجموع القوى كيساوي صفر نطبقوها. اذا هنا عندنا لا بلاك بي سوميز ا كتخضع الى بعض القوى. شنو هما القوى التي تخضع لهم هاد لا بلاك هادي؟ كاين القوه اف ا راه باينه لكم، كاين القوه اف ا، كاين القوه اف بي، شنو مازال باقي؟ كاين بي اللي هو لو بوا، وكاينه ار اللي هي لا رياكسيون. يعني كاينين ربعه. القوه الاولى عندنا اف ا هي فورس اكزيرسي بار لو كور اس. اذا بما ان هنا كنهضروا على الدوران ديال يعني هاد يعني ليكيليبر دان سول اون روتاسيون، كنت قلت لكم في الفيديو السابق الا كان لا روتاسيون كنهضروا بالنسبه لا فورس. هاد لا فورس ممكن تكون على شكل مومون، على شكل عزم، يعني كنخدموا بالعزم. والعلاقه ديال لو مومون هي ام كتساوي ديال دلتا الى اخره اف دي لا فورس فوا لا ديستونس. وهنا عندنا اف هي اف ا، ها هي كنضربوها في المسافة بين مركز. عندنا هنا ا، هذا هو خط التأثير، عندنا ا وهنا او، يعني او ا. ولكن هنا اذا ضربنا اف اف او ا، ولكن هنا عندنا اشارة ناقص. منين جات من لو سونس. ها هذا هو لو سونس بوزيتيف. يعني الا درنا هاد الجهة نلاحظوا هذا هو منحى الدوران. الا درنا هاد الجهة نلاحظوا ان لا فورس نازله لتحت، ها هي اف ا ها نازله لتحت، وهذه غاديه للفوق، وبالتالي هنا متعاكسين. اذا كنديروا واحد الاشارة ديال ناقص. مفهوم؟ اذا راه كنمشي بشويه باش تفهموا. لا فورس الثانيه هي لا فورس بي، هي اللي كاينه في هذه الجهه ديال الدينامومتر. فورس اكزercée par le dynamomètre son moment est.
كنديرو ام دلتا اف بي كتساوي اف بي في او اش. المسافة بينه وبين المركز هي او اش، متفقين؟ وهنا ما درناش لا زائد لا ناقص، لان هنا عندنا لو سونس بوزيتيف هو لو سونس فين غادي هاد لا فورس نيت، وبالتالي هنا كنديرو زائد بحال درنا زائد بحال خلينا هكا راه صحيحة. مزيان، ها هما لي دو فورس اكزرسي بار لو كور اس اي لو دينامومتر. كاينه عندنا لا فورس ار، فورس اكزرسي بار لاكس دو روتاسيون، محور الدوران هو هذا اللي كاين في الوسط، تخيلوه محور الدوران. وبالتالي هنايا العزم ديالها غيساوي لينا صفر ام دلتا ديال ار غيساوي صفر. علاش غيساوي صفر؟ لان اصلا هاد القوه كتنتمي لمحور الدوران، هاد يعني القوه ديال المطبقه من طرف لاكس دو روتاسيون. ما كاينش مسافه بين الماء الا درنا ار مثلا في الدي، هاد الدي كتساوي صفر لان هاد ار داخله لاكس دو روتاسيون. بنفس الشيء بالنسبه لو بوا، ديما في الدوران غالبا ام ديال بي كتساوي ام ديال ار كتساوي صفر ديما غالبا. بي بوا دو بلاك سون مومون اني، نفس الشيء حتى هي لان كتمر من لاكس دو روتاسيون. دابا غادي نشوفو عندنا puisque FA fois OA égale à FB fois OH donc FB fois OH. المهم هنا باش نشرح لكم دابا شنو غادي نديرو، غادي نجمعو هادوك القوى اللي حصلنا على اولا هادوك العزوم اللي حصلنا عليهم. كان عندنا ام، كاين عندنا لي فورس بعدا، عندنا اف ا بلس اف بي بلس ار بلس بي، هادو هما 4 القوى اللي كاينين. تبعوا معايا هنايا كيساويو صفر. علاش كيساوي صفر؟ لان عندنا هنا توازن لا بلاك ايطون ايكيليبر. هاد بي هادو كلهم بما انه كنهضروا على دوران توازن جسم في حاله دوران حول محور ثابت، غادي نحاولوا هنا غادي نديروا نطبقوا يعني القاعده ديال لو مومون. هنا اف ا في دي، اف بي في دي، والمسافه هي او اش الى اخره. المهم نديروا ام ديال اف ا، عفوا غادي نديرو ام ديال اف ا le moment de la force FA plus le moment de la force FB plus le moment ديال R plus le moment ديال P. كلشي كيساوي صفر. اذا هذه القاعده هي هذه، هي مكتوبه هنايا. اذا بلا ما باش نبسطو بهذه الطريقه باش كنحصلوا عليها. اذا الا كان واحد الجسم في توازن وبطبيعه الحال حول محور ثابت، هذه هي القاعده كنجمعوا لا سوم دي مومون، مجموع العزوم. كنا كنديروا في حاله توازن واحد الجسم في الدرس الماضي، واخا ما درتوش في القناه لان تعطل شويه. كنتو كديروا مجموع القوى المطبقه كيساوي صفر. كديروا مثلا اف واحد زائد اف اثنان زائد اف ثلاثة كتساوي صفر، لان عندنا مثلا جسم خاضع في حال توازن مع ثلاثه ديال القوى خاضع لها. وهنا حنا شنو كنديروا في الدوران؟ كنديروا لا سوم دي مومون، مجموع العزوم. عقلوا عليها. وهنا غادي نشوفوا مبارهنة العزوم بعد قليل اللي هي هادي لا تيوريم دي مومون، مبارهنة العزوم. امتى كنطبقوا هذيك لا سوم دي مومون ايكال زيرو؟ لوغسك ان سوليد اون روتاسيون اوتور دان اكس فيكس، يعني الا كان عندنا دوران جسم حول محور ثابت ايطون ايكيليبر، خصو يكون في ليكيليبر في توازن. لا سوم الجبريك دي مومون دو تو لي فورس، يعني مجموع يعني العزوم الجبرية toutes les forces qui s'exercent sur lui par rapport à cet axe est nul. يعني خص يكون عندنا اول حاجه التوازن الاولى، خص يكون داك الجسم في حاله الدوران حول واحد المحور ثابت. توازن جسم صلب حول دوران في دوران عفوا حول محور ثابت. وبالتالي هنا كنجمعوا العزوم، مجموع العزوم لا سوم دي فورس ايكال ا زيرو، يعني مجموع العزوم عفوا هنا ما كاينش متجهه كيساوي صفر. اذا هاد لا تيوريم دي مومون كتطبق بزاف في التمارين. مثلا نعطيكم هنا واحد المثال. عندنا هاد لو مومون دو لا فورس ا، ممكن انه في شي سؤال يطلبوا منكم انكم تحسبوه. كيفاش غنديرو نحسبوه؟ كنطبقوا هاد المبارهنه ديال العزوم، وهادو اصلا كيكونوا غالبا كيساويو صفر، وبالتالي كيبقى لينا هادي كنحولوها لجهه اخرى وكنقدروا نحسبوا لو مومون دو لا فورس ا. ولا كيطلبوا منا احسبوا اف ا، نقدروا نخرجوها من هاد العلاقه. هادشي تشوفوه في التمارين من بعد. اذا نكملوا هنايا لي كونديسيون ديكيليبر، بعض الشروط ديال التوازن. اذا الا بغى يكون جسم في يعني في حالة توازن حول وكيدور حول محور ثابت، خاصو يتحقق هنا واحد جوج شروط. لا كونديسيون 1 ليموبيليتي دو سونتر دو غرافيتي سي،
دو غرافيتي جي باردون. اذا هنا خص يكون عندنا الانتبات ديال سونتر دو غرافيتي، يعني لا سوم دي فورس خصو يساوي صفر، مجموع القوى خصو يساوي صفر، هذه معروفة. الشرط الثاني لابسونس دو روتاسيون اوتور دو لاكس دو روتاسيون، يعني غياب الدوران، ما خصش يكون الجسم في حالة دوران، لان الا كان الجسم في حالة دوران ما يمكنش اننا نهضروا على لا تيوريم دي مومون، وبالتالي مجموع العزوم كيساوي صفر. اذا هذه هي اللي كنخرجوا من لا تيوريم دي مومون، وبالتالي هنا عندنا لا سوم دي مومون دي فورس ايغال زيرو، كيعني لابسونس دو روتاسيون، غياب الدوران. هادشي اللي كان في لابلاك سي وبيان لابلاك اس قبيله. اذا نمشيو دابا الفقره الاخيره ديال الدرس تقريبا، لو مومون دان كوبل دو فورس. لو مومون دان كوبل دو فورس، كوبل يعني هنا عزم مزدوجة قوة. ملي نسمعو مزدوجة يعني كاين جوج قوى، مزدوجة يعني جوج قوى كوبل. وهنا عندنا واحد الشكل، عطاونا واحد مثلا واحد القرص، هنا كنطبقوا واحد القوة اف 1، هنا كاين واحد لا فورس اف 1، وهنا الجهة المعاكسة لا فورس اف 2، وهنا عندنا لو دغوا داكسيون خط التأثير ديال الاولى، وهنا خط التأثير ديال القوة الاولى، وهنا الخط التأثير ديال القوة الثانية. المسافة اللي كتفصل بين خط التأثير الاول والثاني هي المسافة دي، متفقين؟ وهنا المركز او ولاكس دلتا اش كيدور هذا القرص هذا. هنا مثال بحال الشكل ديال الروبيني، ملي كنبغيو نحلو الروبيني راه كنطبقوا واحد القوة كتسمى مزدوجة القوة، كنطبقوا اف واحد مع اف دو متعاكسين. ونعطيكم امثله اخرين. لا ديفينيسيون دان كوبل دو فورس، نشوفوا لا ديفينيسيون. ان كوبل دو فورس اف 1 اف 2، ملي كنقولوا كوبل يعني مزدوجه كيكونوا ضروري كيكون اف 1 مع اف 2، كيكونوا جوج قوى. est un ensemble de deux forces parallèles، هما جوج قوى متوازيين، de sens contraire كيكون لو سونس ديالهم contraire، de même intensité اللي كيميزهم انه كيكون عندهم نفس الشده، F1 égale F2، ils n'ayant pas le même droit d'action، ما عندهمش نفس خط التأثير. إذا نكوبل دو فورس، أول حاجة كيكونوا هما قوتين متعاكسين في المنحى، وكيكون عندهم خط التأثير كيكونوا متوازيين، والمسافة اللي كتفصل بين لي دغوا داكسيون هي المسافة دي، وعندهم لو ميم انتونسيتي، متفقين؟ دابا كاين بزاف ديال الامثله كنطبقوا فيهم الكوبل دو فورس، بحال يعني الا بغينا نحلو شي حاجه على شكل دوران كنشدوها بجوج يدين، بحال بحال البوله ديال الطوموبيل ملي كنبغيو ندوروها كنطبقوا في بعض الاحيان كنطبقوا الكوبل دو فورس، يعني كنطلعوا وننزلوا لتحت، ولا الا بغينا نحلو شي حاجه كدور. اذا بحال الشكل ديال الروبين عطيتكم مثال قبيله. نمشيو دابا نشوفوا هاد لو كوبل دو فورس باش كيتميز فيزيكمون. عندنا اف 1 اف 2 ايتان كوبل. امتى كنهضروا على دو فورس كيتسموا كوبل؟ بطبيعه الحال كاين شروط، ماشي اي جوج قوى نسميهم، الا كان عندنا اف 1 بلس اف 2 ايكال زيرو. هاد العلاقه شنو كتجبد لينا؟ كتجبد لينا ان اف 1 ايكال ا موان اف 2، يعني عندهم لو سونس كونترير، وهضرنا عليها في لا ديفينيسيون، عندهم سونس كونترير، وفي نفس الوقت كتساوي اف 1 كتساوي اف 2، يعني عندهم نفس الشده لو ميم انتونسيتي. اذا هنا سي هاد لا كونديسيون الاول و اف 1 اف 2 اون دي دروا داكسيون ديفيرون، هنا هاد لو دروا داكسيون ديال لا فورس 1 راه مختلف مع ديال لا فورس الثانيه. اذا هذه لا ديفينيسيون ديال ان كوبل دو فورس. دابا غادي نمشيو نشوفوا لو مومون دان كوبل دو فورس، يعني هضرنا على الكوبل دو فورس هو اف 1 اف 2. دابا غادي نمشيو نشوفوا لو مومون ديالها، العزم مزدوجة قوة. بالنسبة للعزم مزدوجة قوة، لو مومون ام دان كوبل دو فورس اف 1 اف 2 ايكال او برودوي دو لانتونسيتي كومون اف des deux forces par la distance des séparant les deux droits d'action. يعني اشنو كتساوي هاد يعني لو مومون ديالها، المزدوجة ديال القوة كتساوي الجداء ديال لا فورس 1 فوا لا فورس 2. ها هي le produit de l'intensité commune de F des deux forces par la distance كنضربوها في الدي. اشنا هي هاد الدي؟ هادي هي الفرق، هي المسافة بين لي دغوا داكسيون. ها هي هادي هي المسافة دي، متفقين؟ وهاد اف 1 في اف 2 هي اف، وهنا كنديرو بليس او على حسب منحى الدوران. ها هي العلاقة، غير هاد اف ردوا البال منها، هادي راه هي الجداء اف 1 في اف 2 puisque on a deux forces ou bien couple de forces.
لو مومون دان كوبل ايت ان غروندور الجبريك، يعني ممكن يكون سالب ممكن موجب. امتى كيكون موجب ويكون امتى كيكون سالب؟ ناخذ هذا المثال الاول. عندنا واحد لافورس، واحد الجسم هنايا، ها هو لاكس دلتا. المسافه دي هي هذه بين لي فورس. لا فورس الاولى غادي تجي ولا فورس الثانيه غادي تجي. اذا فين غادي يدور هذا الجسم؟ بطبيعه الحال هذه كتجر هاد تجي وهذه تجي، يعني غادي يدور في هذا المسار، وهذا المنحى. هذا المنحى فين غادي يدور الجسم؟ اصلا عطاونا في المعطيات ان لو سونس بوزيتيف هو هذا المنحى الموجب، هو اللي داير بحال هذا الشكل. اذا هذا المنحى الموجب مع الدوران ديال هذه القوه اللي طبقنا من هذه المزدوجه ديال القوه غاديين في نفس المنحى، وبالتالي هنا تكون موجب. في هذا المثال الثاني عندنا لا فورس هي هذه، وهنا عندنا لا فورس اف 2 هي هذه. اذا هنا هذه كندوروا لهاد الجهه، يعني هذا الجسم كيدور لهاد الجهه، يعني العكس ديال المنحى اللي عطاونا في هذه الحاله هذه، وبالتالي هنا كنديروا ناقص، يعني لو مومون نيجاتيف. نمشيو للفقره الاخيره ديال هذا الدرس هذا، مومون دو كوبل دو تورسيون. كوبل دو تورسيون يعني غنشوفوا هنا يعني توتر ديال مزدوجات التوتر ان صح التعبير. لا تيج اي سسبوندي باغ ان فيل ميتاليك. عندنا هنا ركزوا معايا هنا واحد شويه لانها مهمه جدا هذه الفقره هذه اللي بقاتو نسالوا الدرس. عندنا هنا واحد لا تيج، واحد الباره ولا واحد الحديده طويله هي هذه. عندنا هنا لو سيبور، واحد الحامل هو اللي كيشد لينا هاد لا تيج هذه بطبيعه الحال بواسطه واحد الخيط فيل دو تورسيون. هنا عندنا واحد الخيط فيل دو تورسيون، خيط يعني عنده التوتر ديالو كيتحرك، وبالتالي هنا عندنا البي هي هادي لو بوا، وعندنا هنا ار لا رياكسيون لا تيج. هنا عندنا لا بوزيسيون ديكيليبر، يعني هنا هاد لا تيج هاد البرا حطيناها هنايا ثابته في بلاصتها ما كتحركش. لكن هنا شنو درنا في هاد المرحله؟ حركناها بواحد الزاويه تيتا، يعني تحركات لا تيج ولات هنا حركناها بواحد الزاويه تيتا، وهاد الزاويه تيتا هي اللي كاينه هنايا. متفقين؟ اذا بالنسبه لهاد الزاويه تيتا هي باش حركنا لا تيج، يعني طبقنا واحد المزدوجه ديال القوه. بالنسبه لهاد المزدوجه ديال القوه اللي طبقنا هنا، طبقنا قوه F1، والجهه المقابله نطبقوا F2. هذا هو الشكل اللي هنايا حاولت رسمته هنا باش يبان لكم مزيان. متفقين؟ دابا غنشوفوا هنا لا تيج اي اون équilibre sous l'action de son poids P de la force R par le fil de tension. يعني تورسيون في الاول لا تيج كانت خاضعه فقط للبي والار، وبالتالي كنديروا لو مومون ديال بي بلس لو مومون ديال ار ايكال ا زيرو، يعني في الحاله الاولى. لكن في الحاله الثانيه غادي يكون تغيير. في الحاله الثانيه فاش طبقنا قوه غادي نزيدو هاد اف 1 وخصنا نزيدو هاد اف 2 الى اخره. هادشي اللي غادي نشوفو دابا. On applique à la tige un couple de force F1 et F2. la tige tourne d'un angle θ، يعني غادي نطبقوا على كما قلنا الحالة الثانية نطبقوا جوج قوى F1 و F2 اللي كاينين هنا على لا تيج، وتحرك لنا بواحد الزاوية θ. وهاد لا تيج غتكون تخضع لربعة ديال القوى. كاين القوة الأولى لا فورس اكزيرسي باغ لو فيل دو تورسيون، يعني بحال الحالة الأولى لو بوا ديال لا تيج تا هما راه باينين. كاين ان كوبل دو فورس دو مومون F1 F2 لأن حركناها واعتمدنا على قوتين هما F1 et F2. ثم كاين واحد القوة اللي جديدة هي لا سوم دي بتيت فورس اف اي. لي فورس دو رابيل كونستيتيون ان كوبل ابلي كوبل دو تورسيون. هادي عندها علاقة بالخيط، التوتر ديال هاد الخيط هذا اللي كاين عندنا هنايا. اذا هي لا سوم ديال اف اي وكنرمزو ليها ب ام تي لو مومون دو تورسيون، كيتسمى لو مومون كوبل دو مومون دو تورسيون. D'après les conditions d'équilibre, شنو هما les conditions d'équilibre؟ la somme des moments égale à 0. يعني la somme des moments égale à 0 ou bien la somme des forces في الأول كنديرو la somme des forces extérieures ولا la somme des forces égale à 0 المتجهة المنعدمة. دونك عندنا F1 وعندنا F2 وعندنا P وعندنا R وعندنا مجموع ديال دوك القوى الصغار اللي عندهم علاقة بالتوتر ديال الخيط كيساوي صفر، وكنطبقوا عليهم العزم. كنضربوا كل وحده في المسافه بينها وبين لاكس دو روتاسيون اف دي الى اخره، كتعطينا لو مومون ديال اف 1 بلس لو مومون ديال اف 2 بلس لو مومون ديال لو بوا وديال ار وديال تي. لو مومون ديال ار كيساوي صفر وديال بي كيساوي صفر بويسكو عندنا هنا كينتميو لاكس دو روتاسيون شرحناها سابقا. كيبقى لينا عندنا لو مومون اف 1 ولو مومون اف 2. الا جمعنا هاد الجوج شنو كيعطيونا؟ كيعطيونا ام سي هو لو مومون ام سي. اذا كما ذكرنا هذه كتساوي صفر وهذه كتساوي صفر، غيبقى عندنا لو مومون ديال اف 1
بلس لو مومون ديال F2 بلس M لو مومون ديال طورسيون إيكال زيرو. هاد الجوج هي ام سي، يعني ام سي اللي ذكرنا زائد ام تي كتساوي لنا صفر، وبالتالي هنا عندنا ام سي ولا ام تي كتساوي لنا ناقص ام سي. إلا حولناها إلا حولناها للجهة الأخرى غتعطينا ام سي. إذا هذه العلاقة النهائية اللي غادي نخرجو من هذا البرهان هذا. Catch 'em all.